فرنسا الاسبوع ده اسبوع التضامن مع المثلية. هم حضرتك عاملين الاسبوع كله للموضوع ده، يعني انت عارف مش هم عندهم الايام lundi mardi mercredi jeudi vendredi، عملوا يوم جديد اسمه خد دي. حتى هيبقى شعار الاسبوع كده من lundi ل dimanche كله هياخد في الهانش. اللوجو بتاعهم بقى تحفة ما اقولكش عليه، برج ايفل وحاطين فوقيه خوخه. يا بختهم. يا دبلة وعايزة طوبة، امشي يا خوخو من هنا، شوف لك اي مخروبة والقتة دي مننا. يا أجرة وعايزة ركوبة، ما تفلقسش هنا. يا دبلة وعايزة طوبة، امشي يا خوخو من هنا. امشي يلا امشي غور. انت وصفتني ما اشي فيه خون. بتناصر اسماء يا ابن الشرموطة؟ هيك انت قاعد بتناصر اسماء يا ابن القحبة، يا ابن الكرخنجية، يا ابن العايبة. بتناصر اسماء، يعني واقف مع اسماء يا ابن الشرموطة. عمين جاي تضحك؟ ايش واقف مع المرأة؟ حبيبي انت واقف مع، ليش واقف مع المرأة؟ يعني بتناصر المرأة، حقوق المرأة، حقوق الانسان، يا ابن القحبة، يا ابن الكرخنجية، يا ابن الممحونة. بل عن دين الله تبعها، ربها بنزله قدامها كائنة من تكون. ليش يعني بالله المرأة النسوان بسبش كل راجل ما تسبش مرأة؟ بالله صحيح؟ بالله عن جد؟ شو هالمنطق الخرا تبعك هذا يا زلمة؟ شو المنطق الخرا تبعك هذا؟ بدي ألعن دينهن، بدي أشرشحهن، بدي أشرشح الله تبعهن، ومش رح أرحمهن. بدي ينتصر للبنات اللي أنا هددتهن. بتبرر يعني لحالك، يعني بتعمل لحالك قيمة انك يعني والله بنات كن راجل ما تسبش ما بدي العن دينها، بدي اشرشخ الله تبعها، بدي العن دينها كائن من تكون. بدها تتأدب غصب عن ربها، اذا ما تربتش انا بربيها. اذا هي مش ملهاش حدا يربيها يضبها يقهرها، انا بربيها وبقهرها كائن من تكون هاي البنت. انا ملزم، ملزم اني ما اسبش على لانها مرة. نعم يمه، نعم يا حبيبي. شو هالمنطق الخرا هذا العوج تبعك؟ وبرجع وبعيدها وبكررها، البنات بعدن بيطلعن وبسفقن لا تلومن ولا تعتبن الا حالك. تفهمها تهديد مش تهديد، اخر هم. يا نيجي سافل.